صباح النور، صباح الفل، ان شاء الله نهاركم اسعد الايام وان شاء الله نهاركم كله حركة وبركه. وينكم صحابي؟ عاملين؟ راني توحشتكم وحش كبير برشا. اول ما نبداو البنات نبداو نهايرنا هكايا بذكر الله، نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيده. لهنا جيتكم هكايا بروتين البنات متنوع في هكايا عملت هكايا تنظيفة صغرونة للصالة. شاركت معاكم خرجتي أنا ورحموشة. صورت معاكم حاسيل ومشتريات سجود متاع العيد، وإن شاء الله تو في الفيديو الجاي نشارك معاكم أنا المشتريات متاعي، الحوايج متاع العيد. وينكم انتم؟ شنو اللي عاملين؟ خذاو ولادكم الكارنيات ولا؟ ان شاء الله يا ربي ينجحهم ويوفقهم، وان شاء الله يا ربي يفرح قلوبهم بالكل فرحة. لهنا كيما تراو دخلت هكايا باش نلم الصالة، سهرت فيها انا وسجود البارح، هكايا حطينا كمنا تفرجنا هكايا في شوية حاجات في التلفزة، كلينا شوية هكايا في رويساك. حسيلو وصلت الصباح، حسيلو مشيت تقرا، روحت بيها مع نص النهار. لهنا روحت بها من l'étude تويكا باش نفطرها ونهزها تمشي تقرا في المكتب. العشية باش ياخذوا الكارنيات ان شاء الله، وانا فرحانة بالنتيجة متاع سجود. بسم الله ما شاء الله على بنيتي، ان شاء الله يا ربي تقعد هكا على ال rythme هذايا، وان شاء الله ربي يهديها ويصلح في رايها. ما شاء الله جابت معدل باهي برشا، فرحانة بيها على الاخر. اليوم فرحتني بالحق، خرجت من المكتب الفرحة ما هي ساعيتني. ان شاء الله يا ربي يهديها ويصلح في رايها وتقعد هكايا على ال rythme هذايا ان شاء الله يا ربي. حاسيلو تنوريكم البنات غدوه ال carnet متاعها سجود في فيديو الجاي. لهنا قاعدة نرتب هكايا في الصاله، ونزرب حاسيلو في روحي كما قلت لكم باش نوصل سجود تمشي تقرا، وباش نطلع نطيب شقان الفطر في دارنا. كما قلت لكم امي مريضه شوية، الايامات هذه كل presque عندي جمعه انا نطيب في شقان الفطر في دارنا. ايكا هاو البنات هاني رتحتها شوية من الكوجينه، قلت لها دوم ما تروح من الخدمة اقعد ارتاح، déjà ما تجي هي من الخدمة تلقاني انا كملت كل شيء وقاعدة حاسيلو نتفرج، كان نزيد نقعد نتفرج انا وياها، ومن بعد نقوم هكايا باش نعمل حاجات الخفيفة، سواء بريك ولا باش نحط حاجة في ال four ولا اللي هو. ايكا هاو شكون فيكم عمل الحلوة متاع العيد؟ اكيد راكم بديتوا تحضروا عاد وبديتوا تصنفوا وتحركوا هكايا وعاملين جو في دياركم. ان شاء الله ديما الجو عايم عليكم بالخير والصحة والعافية. اللي عملت حلو تكتب لنا البنات شنو عملت حلو، شنو حضرت، شنو صنفت، شنو عملت. انا راني باش ناخو حاضر البنات، باش ناخو كعك ورقة وباش ناخو بقلاوه الاسلام وسجود، يزي فيه الف بركة. كيما تعرفوا الكعك الورقة اللي انا والبقلاوه وكعك ورقة السجود والسلام. انا ما ناكلش خاطر باقي الحلو، اوكا ديما نميح الكعك الورقة يبدا هكا ما فيش سكر برشا وكل، هكا نميح الكعك الورقة. لهنا كملت ترتبت الجتيات متاعي، عملت هكا مسحه خفيفة لل aimant متاع التلفزة. نظيفة البنات الدار والله ما فيها حتى شيء صدقوني، قاعدة هكا نعمل juste نعمل في الغبرة اكاهو باش نكمل لهنا وباش نوصل سجود نعاود نرجع لكم، باش نقص حاسيلو على التصوير ومن بعد باش نعاود نرجع لكم. اليوم البنات طيبت كما قلت لكم شقان الفطر في دارنا، عملنا كل شيء مشوي، عملنا هكايا côtelettes، عملنا هكايا شوية هكايا كويسات متاع دجاج هكايا مشويين، عملنا اسمه هو السكالوب متاع دجاج، حاسيلو هكايا عملنا برشا حاجات انواع هكايا متاع المشويات. عملت بطاطا فريت، سلطة مشوية، بريك، عملته بالسكالوب، عملت شوربة بالكترلي، زاد الليلة اللي قبلها عملنا زاد مشوي حوت. وكا هو توكا قاعدين نراو البنات دخلنا في التبلفيت كما نقول، هكا حاجة سهلة خفيفة تتاكل فيسع، اكل حاجات الرزينه هيك تو الكل يزي. قلت لامي لا نحب بعد رمضان. نحب نرى شوربه، نحب نرى بريك، سلطة مشوية هيك ديما راي العبد ما يفدش منها الحقيقه. وانا راني زاد الشوربة والبريك ما نفدش منهم. من الحقيقة مليت، قلت لها يزيني من الشوربة ومن البريك. تيكا هاو ربي يحيينا بخير. وكا هاو البنات، لهني قاعدة نمسح في الحاجات متاع الطاوله. ومن بعد جيكا البنات تشوفوا شنو باش نشارك معاكم، ويهمني رايكم. راني البنات على الاخر على الاخر على الاخر. تسمعوا في صوتي البنات كيفاش تعب، التعب الكل قاعد يرجع عليا بطريقة كبيرة والله. ريت ما تجي هكايا 9 نبدا نحل في عينيا بالسيف، او كان نمشي نتفرج بحذا رحمه، تجي رحمه نسهر انا وياها بحذا بعضنا، سوا هبطنا للبلاد ولا هكايا خرجنا لهنا في الحومه، مشينا بحذا عايدة ولا حاسين نتلميو الكلنا مع بعضنا. sinon كان ما خرجتش يبدا هابط عليا النوم، ما نحكي لكم قول عندي سنين ما رقدتش. لهنا ça y est كملت الصاله نتاعي، نظفتها كيما تراو، ريحه نظافة تفحفح فيها، خليتها هكايا مرتوبه نظيفة، كل حاجة شاده بلايصتها. محليها البنات نظافة بالحق، ومحليها كي تخلق روح جديدة في دارك، ومحليك كي تعمل هكايا جو محليه في دارك ما بين عائلتك وما بين صغيراتك. بالحق يتعدى نهير مزيان، يتعدى نهير كله طاقة إيجابية، يتعدى نهير كله ورد وياسمين وفل عليكم الكل. لهنا إجاو باش تشاركوا معايا. وينكم حبوبات قلبي، وينكم مش عاملين، شنو أحوالكم؟ جيت البنات حبيت نوريكم بابا شنو خذا لسجود للعيد. البنات استنى نطرحكم شوي الكاميرا باش نوريكم بابا شنو خذا لسجود للعيد. خذا لها هذوما حاسيلو جابهم لها البارح، تعهبط للبياصه عنده قضية، قال لي لقيتهم قدامي، قال لي قلت خليني ناخذها للعيد. خذا لها cerises هذوما، وخذا لها هذوما الوردات، وخذا لها البنات البابيونات هذوما. شوفوا محليهم ال détail نتاعهم، فما les perles صغير ياسر مزيانين. وشنو اخذ لها اخر؟ شيخ عليه على الاخر. قال لي خديت لها ال sac هذايا، شوفوا ال sac محلاه، ريتو البنات باش تعبيه بالمهبة. حلو برشا ال sac، حلو حلو على الاخر. حاسيلو sac خذاهولها من عند دلول البنات، دلول معروف اللي في البياصة، قال لي راني خذيتهولها من عند بوتيك دلول. ريتو محلاه ال sac. هذوما مشتريات بابا مازالت متواصلة. شوفوا البنات، وزاد خذالها ال pull هذايا، اما كبير عليها ميسالش، قلت نخليهولها كي يقعد لها للشتام العام الجاي، يعني تلبسوا بالمرتاح. معرفش ال taille متاعها، هي ذميمة هكايا يسرح له، مشي في باله باش تلبسهم هكايا مع بعضهم، اما خسارة ال pull تاعها كبير شوية، كبير plutôt ماهوش كبير شوية، كبير عليها. هاكا العام الجاي يجيها ان شاء الله. باهي باش نوريكم انا شنو اللي خديت لها. خديت لها ال collant هذايا، فيه بابيون هكايا على جنب كيما اللي في التصويره هكايا، ياسر مزيان. خديته لها للبسه هذايا، لل jupe هذايا. شوفوا ال détail نتاعو ياسر مزيان، فيه هكايا ال fourrure، وال pull نتاعو زاده فيه les perles، وفيه ال fourrure في يديه. ريتو به، ومعاهم ال veste هذيا، ال jupe والمريول معاهم ال veste هذيا. وخذت لها الجزمة هذيا ياسر مزيانة على الاخر. شوفوا الخيوط نتاعها بال strass ياسر مزيانة. هذوما لبسات سجود. و bien sûr كيف ما وريتكم وكيف ما شاركت معاكم اللبسات اللي جبتهم لها رانيا ام رحموشه. ال chemise، ال short جهة كبير شوية هزيت ناقص فيه، وهذه ال veste البنات، ال veste تقتل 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 على الاخر. شوفوا ال détail متاعها من داخل مش normal. شقالكم؟ قستها لها جاتها روعة روعة روعة، جاتها مش normal. ريتو هذوما حوايج العيد متاع سجود. سجود ارتحنا منها وتهنينا عليها في الحوايج. وهذه خديت لها زاده كولون اخر، هو الكولون مع اللبسه هيك اللي نتاع ال jupe وال veste. قلت انا هو simple ما نحبش، خديت لها انا هذايا اللي فيه البابيون. انا البنات درت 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 انا ورحمه، ما عجبني حتى شيء. ان شاء الله بالك شي من بعد كان هكا طقس باهي في الليل نهبط انا ورحمه. هيك هذوما حوايج العيد السجود. ان شاء الله باش نزيد ناخذها اشكاك الاخرين، باش نزيد ناخذها اشكاك الاخرين، وان شاء الله يا ربي يعيدوا بالخير والصحة والعافيه. كالعادة نحب رايكم البنات في commentaire، ونحب رايكم في حوايج سجود. انا ان شاء الله توكي ناخذ نشارك معاكم. درنا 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 الحوانت اللي خلقها ربي في بنزرت الكل بنات، درنا فيها وما عجبنا حتى شيء، صدقوني شيء ما يعجب. pull قد الطرف ب119 دينار والله. قلت الرحمة هيا نروحوا، ça y est قريب جات حسيلو قريب ماضي ساعة واحنا ما عجبنا شيء، شيء ما عجبنا. هيكا وان شاء الله توكي ناخو انا حوايج العيد البنات نشاركهم معاكم ان شاء الله. وان شاء الله اليوم زاد باش نهبط لكم الفيديو هذايا وباش نصور لكم فيديو في دارنا. الايامات هذيا الكل قاعدة نشق الفطر في دارنا. امي مريضه شوية، قلت لها ما حبيتش نتعبها في الكوجينه وكل، او كان نكمل انا لهنا من الدار نلم الدار هكايا نظيفة تقعد لي لما حالا دوب نعمل هكايا كنسه مسحه خفيفة ونطلع نطيب شقا الفطر في دارنا. حاسلوا البنت خليكم مع بقية الفيديو، كان الفيديو شملتوكم من كل حاجة متنوع، حاسلوا فيه تفرهيد، فيه المحوس انا ورحمة، فيه كل شيء البنات. حطيت لكم شوية من خدمتي، خدمت البارح جاتني cliente عملت لها ضوافرها هكا. وان شاء الله ربي يجيب القسم، وان شاء الله يا ربي يرزق كل طلب برزق. بوسه كبيرة ليكم وراني نحبكم برشا. بطينا رحموشة حاسيلو والصغار عملنا دورة في وسط البلاد، حافلة ما شاء الله. الحقيقة دبش لا علاقة، ما عجبني حتى شيء، جملة الجملة. البوتيكات كما قلت لكم الكل درناهم الكل. اعرف انت حتى مدبش الصيف حاطينه، يعني دبش الصيف دبش الربيع دبش القديم الكل ومخرجينه. مريت حتى حاجة nouvelle collection، حاجة هكايا تبدا كعبة وكعبتين. انا عجبني الشليكة sandale هيك تفتق تفتق تفتق. لهنا دخلنا الجي ان جي كيف ما تراو زادا كيف كيف مراول متاع مناول، ما عجبني فيهم حتى شيء، عبارة مراول عاديين، ما فماش حاجة كل المذخمة اللي تجبدك هكايا للقطعة وكل. هيكم الكل اللي تراو فيهم solde الكلهم متاع مناول الكباب الكل. حسيلو البنات لهنا تويكا باش نمشيو لبوتيكات اخرين تتراوهم. العباد قاعدة تقضي، الحوانت الكل محلولة. يقولوا جرام الذهب طلع ب600,000، لكن العباد قاعدة تشري. الحوانت مليانة ما شاء الله. هاني قمرت حاجة أنا ورحمة، إن شاء الله البنات إن شاء الله على قريب هكايا نشاركوها معاكم. اما راني انا كي ناخذ القطعة راني ناخوها ونخليها عند الصاغي ونقعد نخلص فيها بشوية. لهنا تويكا باش ندخلوا البوتيك ماكسيموت كيما تراو مليان بالعباد ومليان بالدبش، فيه وعليه، فيه حاجات حلوة وفيه حاجات بصراحة ما تستاهلش اصلا باش تحط فيها السوم اللي محطوط عليها. بصراحة مكثر حاجتين روب، حاجات الجين، مكثر الجين البنات، الجين واللون ال marron، اللون ال marron السنة tendance خارج مش normal، وب les perles à gogo، كل حاجة برك باش تمسها وباش تلقاها فيها les perles. يعني قلت بعد الدوشة هذيك تاع وسط البلاد وهزني وندزك والأحوال مليانة والعباد ما شاء الله والصغار حاسيلو عملوا بعمايلهم، قلت خليني نطلع الكرنيش نعمل فيها كاس تاي ونقعد شوية هكايا على البحر نبدل هكايا شوية الجو. عملت كاس تاي بنات النعنع، صغار راقدين في الكرهبة، وبعديك هزيت روحي وروحت في الثنية. مشيت انا ورحمة للحانوت، خدينا pistachio ياسر بنينه. رحمه خذات pistachio وخذات نوع بال noix de coco والزقوقو. اما ال pistachio بن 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 عالمية وما هيش حلوة وتحس فيها ال goût تاع ال pistache على الاخر. خذيت كعبه brioche pain chocolat سخونة من عند Colombe d'Or، حاسيلو بنة عالمية. لهنا حبيت نشارك معكم الخدمة متاعي البنات، هذه ثاني étape، ومن بعد تشوفوا l'étape اللي باش نحطها باش نعمل ال forme، وبعديك باش نحط l'étape متاع الجيل، وتشوفوا البنات ال finition في الاخر وتتراو اللون اللي عملته ال cliente ياسر مزيان واللون طلع على الاخر. لهنا حطيت الجيل متاعي ومن بعديك باش نبدا هكايا نحك في الجيل. تتراو البنات ال couleur اللي عملته عجبها على الاخر، خرجت فرحانة على الاخر زاده. لهنا نكون وصلت بكم لاخر الفيديو، وان شاء الله يكون فيديو نال اعجابكم. بوسه كبيرة ليكم وراني نحبكم برشا، ونستنى هكايا دعمكم ليا ونكبروا هكايا القناة شوية بشوية. الله غالب البنات راني قاعدة موخره عليكم في الفيديوهات كيما تراو رمضان وتعب وصغار. بوسه كبيرة ليكم.